إذا بغيت تغير زاويتك في التفكير راك في المكان الصح. كتاب اليوم بعنوان الحدود، متى تقول نعم ومتى تقول لا لتتحكم في حياتك. في الفيديو اللي فات هضرنا على الناس اللي يعيوك نفسيا وكيفاش تتعامل معهم، واللي ما شافش الفيديو يقدر يروح يشوفه. واليوم جبت لكم هذا الكتاب يهدر على نفس الفكرة، من تأليف هنري كلاود وجون ناوتسند. على باليش إلا قلت نيشان الاسم ولا لا. المهم، والفكرة اللي عجبتني فيه يفهمنا أنه مرات المشكل ماشي في الناس، المشكل فينا احنا، ما نعرفوش نحطو حدود. ويشرح كيفاش تحط حدود صحية مع الناس وتحافظ على وقتك وطاقتك وراحتك النفسية بلا ما تكون قاسي أو أناني. إذا أنت من الناس اللي يلقاو صعوبة باش يقولوا لا، ننصحك تقرأ هذا الكتاب. وقولوا لي في التعليقات شكون فيكم قرأ هذا الكتاب أو قرأ كتاب آخر ينصحنا به، واش رايكم في هذا الكتاب.